حياكم الله مشاهدينا في حلقة جديدة من برنامجكم الرشاقة والجمال. حلقتنا اليوم هنتكلم فيها عن رياضة المرأة الحامل. والمرأة الحامل حتى لو كان عندها أمراض، حتى لو كان عندها مشاكل صحية، فوائد الرياضة بالنسبة لها. حتكون معانا اليوم أخصائية الطب الرياضي واللياقة البدنية الأستاذة سالي الحبوبي. أهلا وسهلا فيكي كابتن سالي، شرفتينا اليوم في الاستوديو. شرف لنا والله. كابتن سالي، اليوم حنتكلم في موضوع يمكن يهم كثير من السيدات، سواء المقبلات على الحمل أو الحوامل. الآن حنتكلم عن رياضة المرأة الحامل. قد إيش مهمة ومفيدة الرياضة بالنسبة للمرأة الحامل؟ الرياضة مفيدة لكل الناس وتحديدا للحامل. إذا مارست الرياضة أثناء الحمل راح تتخلص من التوترات العصبية، من الإرهاق، من الخمول. راح تكون الدورة الدموية نشطة معها، ما تتعرض لاكتئاب. تعرفي إنه فترة الحمل تغير الهرمونات في جسم المرأة بيجعلها إنه شوي معصبة مكتئبة. فالرياضة راح تحسن سيركيلاسيون دو سون، هاي اللي هي الدورة الدموية، تحسن مزاجها، يمكن مزاجها، الدورة الدموية بصفة عامة. إذا تحسنت الدورة الدموية في جسمها ما راح تحس بإرهاق وخمول وتوتر. أثناء النوم راح تنام كتير مليح، جسمها راح يكون قوي، وراح تمر أشهر الحمل عندها بطريقة سلسة وغير شاقة. طيب، أغلب السيدات الحوامل يمكن أكثر شيء بيتخوف منه زيادة الوزن. هل الرياضة ممكن تساعد في إنقاص الوزن أثناء فترة الحمل، ولا الرياضة بتكون بالنسبة للمرأة الحامل مش القصد فيها نقص الوزن بقدر ما هو القصد منها النشاط واللياقة البدنية؟ الهدف من ممارسة الحامل للرياضة، احنا ما نفكر بداية انه مشان تنقص الوزن. تنقص الوزن تفكر فيه قبل بداية الحمل او بعد الحمل، لكن الهدف من الرياضة اثناء الحمل انه زي ما قلت لك بتكون بتحافظ على لياقة بدنية عالية، ممكن تقيها من تسمم الحمل. الرياضة تقيها من سكر الحمل، لأنه في كثير ستات يجيهن السكر المؤقت في فترة الحمل. أيوة، سكر الحمل صح، يختفي بعد الولادة، وفي منهم يظل معها لا سمح الله بعد الولادة. فحتى لا تتعرض هي لريسك، يعني حتى لا تتعرض لخطر أو ممكن تعاني من تسمم حمل، فتمارس الرياضة. بس هدف الرياضة الأساسي أثناء الحمل ليس إنقاص الوزن بقدر ما هو أنه تحافظ على لياقتها البدنية. والست اللي بتمارس الرياضة أثناء الحمل مجرد ما تولد أو تضع البيبي خلاص جسمها يرجع زي ما كانت قبل الحمل. حتى لو ما مارست الرياضة بعد الحمل؟ حتى لو ما مارست، إذا ما مارست الرياضة بعد الحمل راح يرجع جسمها، ولكن يوقف يعني في هاي المرحلة أو في هذه النقطة. طيب، بتنصحي السيدات حتى لو ما كانت هي ممارسة للرياضة قبل الحمل؟ يعني أنا دائما أسمع أنه مثلا في عمر معين لو أنت ما كنت بتمارس الرياضة منذ الصغر ما ينفع أنك أنت تيجي تمارس الرياضة مثلا في سن 45 أو 50. هل هذا ينطبق كمان على السيدات الحوامل؟ يعني إذا أنا ما كنت بمارس الرياضة قبل الحمل ينفع أني أنا أمارسها أثناء الحمل؟ الفكرة الأولى خطأ لما الإنسان يقولوا له أنه ما مارست الرياضة وأنت صغير في سن 45 ما تمارس. لا، هو لو ما مارس الرياضة فيه هو صغير لازم يمارسها في سن 45 مشان ما يتعرض للسكر والضغط والقلب والكوليسترول، هالقصص. نرجع للحامل. الحامل إذا ما كانت رياضية، الحامل إذا ما كانت رياضية وفكرت تمارس رياضة أثناء الحمل، لا، فيها تمارس الرياضة. يعني متى ما إنسان فكر يمارس الرياضة ينطلق ويمارس الرياضة. لكن تختلف، يعني كأخصائيين إذا وحدة متعودة تمارس الرياضة قبل الحمل تمارينها راح تكون أقوى، وجسم هذه الحامل متقبل للرياضة وللتمارين أقوى من إنسانة حامل لم تمارس الرياضة قبل الحمل. أوكي. فمشان هيك احنا على طول نقول
إذا إنسان مريض أو حامل لازم تتدرب عند مدرب محترف من أهل الاختصاص، مو أي مدربة خلاص هي مدربة دربتها، لا صحيح. بدها تنتبه عند مين، وما تلتحق إلا بكلاسات يمكن خاصة للحوامل، وغير الكلاسات تحت إشراف واحدة من أهل الاختصاص تعرف إلها. إذا ما تعرف تمارين الحمل لا تقعد في بيتها وتكتفي برياضة المشي حتى ما تعرض لنفسها لأشياء عكسية أو ضارة. أوكي. أستاذة سالي، في معانا يمكن فيديو في بعض التمارين المناسبة للمرأة الحامل. هنشوف الفيديو ونرجع لك. نشوف الفيديو. الحركة الأولى هي عبارة عن المشي، وكلنا نعرف أن المشي مفيد جدا للحوامل. النصيحة الثانية في طريقة الجلوس، يجب أن ندفع البطن إلى الأمام، والركبتين يجب أن تكون منخفضتين على الفخذين بهذه الطريقة. هذه العملية وبفعل الجاذبية تساعد الجنين على أن يكون في وضعية سليمة. كما يمكنكم الجلوس بهذه الطريقة بتشابك الأرجل، أو يمكنكم الجلوس على الركبتين بهذه الطريقة. الحركة التالية هي عبارة عن الجلوس بهذه الطريقة ثم تقويس الظهر بهذا الشكل لمدة 5 ثواني والارتياح بهذه الطريقة. يمكنكم القيام بهذه الحركة لمدة نصف ساعة يوميا مفرقة على 3 مرات. الحركة التالية تسمى بحركة الفراشة. نقوم بوضع الأرجل بهذه الطريقة ثم نقوم بتحريكهما إلى الأسفل والأعلى بهذا الشكل. حياكم الله مشاهدينا من جديد. أستاذة سالي، قبل شوية شفنا فيديو، يمكن هذه بعض التمارين مش كل التمارين اللي بتخضع لها المرأة الحامل. هل كل التمارين اللي بتسويها المرأة الحامل من بداية حملها لآخر حملها نفس الطريقة ولا بتختلف من شهر لشهر؟ طبعا التمارين تختلف من شهر لشهر. في البداية لما تكون امرأة حامل زي ما قلت لك بنسألها لازم تكون تحت إشراف معين. إذا هي من ممارسي الرياضة أو من ممارسي الأنشطة الرياضية قبل الحمل فراح تكون أسهل لنا. لكن إذا هي ممارسة الرياضة فلازم نهيئها، نقوي لها العضل، الأربطة، الأوتار، المفاصل، الجهاز التنفسي، دقات القلب، بعدين نبدأ معها، يعني نبدأ معها بشويش بشويش. التمارين الرياضية في فترة الحمل تنقسم على 3 مراحل. كل 3 أشهر إلها تمارين معينة. أوكي. وبالذات كل 3 أشهر إلها تمارين معينة. والمرحلة الرابعة لما تروح للدكتورة وبتقلها خلاص أنت فتي في شهرك وجاهزة للولادة، وقتها بنعمل لها تمارين اللي بنسميها قبل الولادة تستعد للولادة بسرعة، لتسهيل الولادة وحتى ما تاخذ مدة طويلة لما تدخل في شهرها حتى تولد. عدد الحصص اللي المفروض انه تخضع لها السيدة كل يوم او الوقت اللي المفروض انه هي تمارس الرياضة فيه، يعني اكيد هي كمرأة حامل ما المفروض انه تاخذ وقت طويل زي الاشخاص العاديين، صح ولا لا؟ هي عادي بتعامل معاملة الشخص الطبيعي؟ حسب. إذا هي ممارسة للنشاط الرياضي والبدني قبل الولادة فيها تاخذ ساعة. بس الأفضل 3 مرات بالأسبوع. مش كل يوم. تقدر. بس إذا هي قررت تمارس الرياضة للإنسان العادي وللحامل بنقولهم أقل شيء 3 مرات في الأسبوع. تمام. بالنسبة للحامل ممتاز جدا 3 مرات في الأسبوع. طيب والوقت قد إيش؟ ساعة، فيها تعمل ساعة. ساعة كفاية؟ تقدر. ساعة كفاية بزيادة. طيب أنا حسب ما فهمت منك إنه ما المفروض إنه هي تعمل تمارين في البيت، هي المفروض تروح لشخص متخصص. هل حتفضل طول ال9 شهور تروح لشخص متخصص ولا لا خلاص في البداية يعطيها بعض التمارين وترجع البيت تقدر تمارس حياتها طبيعي؟ لا، لأنه هي حامل الأفضل مع شخص متخصص. اوكي. بالنسبه للملابس، في ملابس معينه المفروض انه هي تلبسها عشان تمارس الرياضه تكون مريحه اكثر من غيرها؟ اي لازم تكون ملابس مريحه، فضفاضه، ملابس بارده، حتى ما تكون نايلو، بتكون قطن، حتى ما تسبب لها تحسس او تهيج للجلد، فالافضل تكون من قطنيات، الملابس البارده بصفه عامه. طب خلينا نتكلم عن الاكل او عن كمان غير الاكل. وقت التمارين هذه متى المفروض انها تكون، ووقت الاكل قبل التمرين قد ايش هي المفروض تتوقف عن الاكل قبل ما تمارس الرياضه؟ قبل بساعه. هلا مثلا الي والك لازم ساعه ونص لساعتين
إذا ما قدرنا ما مشكلة ساعة. بس بالنسبة للحامل ساعة بتكون هضمة الأكل تقريبا، ويكون لسه بقايا الأكل في جسمها مشان يعطيها طاقة، لأنه هي حامل ما فيها تدخل على التدريب على النشاط الرياضي وهي كثير جوعانة. وخاصة أنه الحامل حتى لو توقفت على الأكل قبل بساعة عادي، لأنه هي ما راح تعمل تمارين اللي فيها قفز ونطوة وكذا. تمارينها تقريبا بيلاتس، مريحة، يوغا، سباحة خفيفة أو مشي خفيف مع حركات رياضية. فالأفضل قبل بساعة. طيب دكتورة أستاذة الثاني حنروح فاصل ونرجع لك. أعزائنا المشاهدين حنروح فاصل ونرجع لكم، ابقوا معنا.